ازيكم يا شباب؟ قبل ما نبدأ فيلمنا ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة عشان يوصل لكم كل جديد. فيلمنا بيبدأ بمية بتكون بنت غريبة التصرفات وبتعمل حاجات غريبة وخطيرة عليها، وأهلها بيكونوا عارفين تصرفاتها دي ومش عاجبهم حالها. أبو مية بيكون عنده مزرعة بيربي فيها أسود، ومية بتروح مدرستها بس ما بيكونش عندها صحاب. وبترجع مية من المدرسة في يوم وابوه بيلاحظ انها اتخانقت مع حد في المدرسة، ولما بيقعد يتكلم مع مية بتقوله انها عايزة ترجع مدرستها القديمة وترجع لصحابها القدام. مية بيكون ليها اخ اصغر منها، اخوها ده دايما بيتفزع وامه بتروح تطمنه وهو نايم. تاني يوم الصبح ابو مية دخل عليهم باسد ابيض صغير لسه مولود في الحظيرة بتاعته. ام مية واخوها بيفرحوا بيه جدا وبيفضلوا يلعبوا معاه، لكن مية ما بتكونش مهتمة. بعد كده مية بتدخل اوضتها وبتتكلم مع صاحبها الوحيد واللي بيكون عايش في لندن، بس في مرة وهي بتتكلم معاه لقيته اتغير معاها وما بقاش يعملها زي الاول، وقفلت معاه وفضلت زعلانه وقاعده في اوضتها. بس الاسد الابيض الصغير تشارلي راح وقعد وفضل يرخم عليها. مية في الاول اتضايقت منه وما كانتش بتحبه ولا عايزه تتعامل معاه. بس في يوم الاسد تشارلي كان جعان فراح لمية علشان تاكله، فمية فعلا راحت جابت له اكل واكلته وقعدت تلعب معاه. ومن هنا مية بدأت تحب الأسد الأبيض تشارلي. وفي يوم مية سمعت صوت أخوها بيصرخ وهو نايم، فقامت مية وراحت له ونامت جنبه. أمها لما شافتها كانت فرحانة بيها جدا لأنها بدأت تغير من تصرفاتها ورجعت تبقى اجتماعية تاني، وده كله بيكون بفضل الأسد تشارلي. بس يوم بعد يوم الأسد الأبيض الصغير بدأ يكبر، ولما كبر بقى بيكسر في عفش الشقة. وفي مرة مية ضربته وعاقبته، بس الأسد زعل من مية جدا، لكن مية بتروح وبتصالحه. وفي يوم من الأيام مية راحت لأبوها وقالت له إنها عايزة تروح معاه مزرعة الأسود، وفعلا أبوها وافق وخدها معاه. ولما وصلوا هناك قال لها إنه هيبيع الأسود دي لمحمية طبيعية، وراح رمي لحوم كتير للأسود دي علشان تاكلها. وبعد كده أبوها خدها ووراها كل المحميات الطبيعية اللي موجودة. وجه اليوم اللي هيسيبوا فيه الأسد تشارلي في المحمية الطبيعية، ومية اتصورت مع الأسد تشارلي عشان هي خلاص هترجع لندن وترجع مدرستها القديمة. فضلت مية تتصور وتلعب معاه وبعد كده سابته للراجل، لكن الأسد تشارلي عور الراجل في إيده. ومية أسرتها رجعوا للندن تاني، ورجعت مية لصحابها القدام. بس لما كانوا صحاب مية بيلعبوا مية افتكرت تشارلي وقررت إنها تروح تزوره. وفعلا مية هربت من المدرسة وراحت علشان تزور تشارلي، بس مدرسة مية خدت بالها من غيابها واتصلت بأهلها بسرعة وقالت لهم إن مية قدرت تهرب من المدرسة. أهل مية راحوا بسرعة عند الأسد تشارلي وفعلا لقوا مية هناك. مية كانت متضايقة جدا لأن الناس اللي هناك ما كانوش مهتمين بتشارلي. والدة مية بتعتذر لها وبتوعدها إنها تخلي الناس يهتموا بيه. مية فضلت قاعدة مع الأسد تشارلي وقعدت تلعب معاه طول اليوم، ودخلت الأسد تشارلي البيت وفضلت مهتمية بيه لدرجة إن الأسد ما كانش بيخلي حد يقرب منه غير مية بس. ابو مية بيقول لها انها المفروض تطلع الاسد بره البيت، وخدته مية فعلا وطلعته بره. والناس كلها كانت مستغربه قرب مية من الاسد بالطريقه دي لان ده بيكون خطر عليها جدا. وفي يوم الاسد هجم على سايح من سياح المزرعه، ومية راحت بسرعه علشان تبعده عن الراجل ده. بس ابو مية اتعصب جدا وزعق لمية وطلعها اوضتها، لكن مية فضلت برضو قاعده مع الاسد. وفي يوم امها شافت ايديها كلها متخربشه، ولما امها سالتها قالت لها انه كان بيلعب معاها وانه ما كانش قاصد يعورها. وفجأة ام مية لقت الاسد نط على مية فاتخضت جدا وغمضت عينيها، لكن بعدها لقيت الاسد بيلعب معاها. الاسرة قررت في يوم انها تروح فسحة، فمية سلمت على تشارلي وسابته ومشيت، لكنها نسيت باب القفص مفتوح. فتشارلي خرج من المزرعة والعيلة رجعت لقت القفص مفتوح والاسد مش موجود. الاب نادى على كل عمال المزرعة وراحوا كلهم علشان يدوروا على تشارلي، لكن مية هي اللي لقت تشارلي ورجعته للقفص. ويوم بعد يوم الاسد كبر، لكن مية برضه لسه متعلقة بيه، وقالت لاخوها يدخل معاها القفص وما يخافش لان الاسد مش هيعمل له حاجه طالما هي موجوده معاه. لكن فجاه الاسد بيقلق وبيخبط القفص في اخوها، فبيخاف وبيقع على حجر والحجر بيعور دماغه. واهلها بيجروا عليه بسرعه عشان يطمنوا على اخوها، لكنهم بعدها بيعاتبوا مية وبيزعقوا لها علشان هي السبب في اللي حصل لاخوها. وابوها بيهددها انها لو دخلت للاسد تاني ابوها هيبيعه فورا، بس بعدها بيقول لها انه بيعمل كده عشان خايف عليها. مية بتروح لاخوها اللي بيكون زعلان منها جدا علشان بتكون هي السبب في انه يرجع يحلم احلام وحشه من تاني. لكن مية بتقتنع ان هي اللي فاهمه تشارلي وان هي اللي ناصحه مش هما، واقنعت مية اخوها ان يروح معاها تاني للقفص ويصورها مع الاسد تشارلي. وفعلا اخوها راح معاها وتصور معاها، ومية كانت مع الاسد تشارلي ومش خايفه منه خالص، والاسد كان هادي جدا. وبالليل مية كانت فرحانه جدا واهلها فرحانين وعمالين يهزروا. وابو مية حب يصور اللحظه السعيده دي وخد تليفون مية علشان يصور اللحظه دي ويحتفظ بيها للذكرى. لكن ابو مية اول ما فتح التليفون لقي الفيديو اللي اخوها صوره لها مع الاسد. الاب اتعصب جدا وقال لها انه كان مديلها فرصه وانه خلاص هيبيع الاسد تشارلي الصبح بما انها ما سمعتش الكلام. مية راحت عند قفص تشارلي وفضلت جنبه ونامت قدام القفص،
لحد ما سمعت صوت العربية الصبح اللي هتنقل الأسود. ميا راحت بسرعة وقعدت فوق العربية علشان تعرف أبوها هيودي الأسود دي فين، وشافت أبوها وهو بيخدر أسد تاني وحطه في العربية علشان يبيعه. لكن ميا اتفاجئت إن أبوها بيبيع الأسود لمزرعة الصيد بتاعت صاحبه، مش حديقة الحيوان أو المحمية اللي كان بيقول عليها. ميا عرفت إن أبوها بيضحك عليهم طول الفترة دي، وإنه بيبيع الأسود للناس دي علشان تقتلها كهواية ليهم يعني. ميا ما بتروحش تواجه أبوها، لكنها بترجع ما بتتكلمش زي الأول، واهلها بيستغربوا جدا. وميا بتكون قاعده في اوضتها وبتعيط، وقررت انها تحكي لاخوها على اللي شافته. ولما راحت تحكي له قرر انه هيساعدها وادالها الفلوس اللي كانت عايزاها. حتى الست اللي كانت بتشتغل خدامه قررت انها تساعد ميا وادت لها مفاتيح المزرعه. ولما ابوها وامها كانوا نايمين، ميا راحت بالليل للمزرعه وفتحت الباب لكل الاسود وسابتهم يطلعوا، وراحت برضه هربت الاسد تشارلي. ولما ابوها وامها صحيوا تاني يوم اتفاجئوا بان الاسود كلها بره المزرعه. الاب والام عرفوا ان ميا هي اللي فتحت الباب لكل الاسود، واتصل ابو ميا بعمال المزرعه عشان يتعاملوا مع الحيوانات. ابو ميا بيروح يدور عليها هي والاسد تشارلي، بس مش بيلاقيهم في المزرعه، لكنه بيفضل يدور عليهم لحد ما بيلاقي الاسد تشارلي. وبتكون ميا ملحقتش تهرب بعيد. ابوها لما بينزل من العربيه بيتفاجئ بميا بتهدده بسلاح التخدير، وهنا ميا بتواجه ابوها وقالت له انها عرفت انه بيبيع الاسود دي لمزرعه الصيد، وابوها قال لها انه كان مضطر يعمل كده. لكن ميا بتضرب ابوها بسلاح التخدير في رجله عشان تهرب الاسد تشارلي، لكنها بعد ما بتعمل كده بتزعل على ابوها. بتركب ميا العربيه وبتحط الاسد في العربيه، وبتمشي ميا وبتكلم عمال المزرعه عشان يلحقوا ابوها بسرعه. ميا بتحاول تخبي الاسد وتغطيه في العربيه عشان محدش من الاهالي يشوفه، لكن ميا بتلاقي صورها على التلفزيون وكل الناس بتعرف ان ميا مهربه الاسد تشارلي. فميا بتفقد الامل وبتفضل تعيط وبتقول انها مش عارفه تعمل ايه. بتنام ميا جنب الاسد في الشارع بالعربيه. وتاني يوم صاحب مزرعه الصيد بيروح لابو ميا وبيهدده انه هيأذي ميا لو ما جابتش الاسد الابيض، وكمان بيقول له انه اخد تمن الاسد ده. ابو ميا بيتعصب وبيهدده انه ما يجيش جنب بنته. وميا بتاخد الاسد تشارلي عشان توديه المحميه، لكن ميا لما بتروح المكان عن طريق الخريطه بتلاقيه مقفول ومش عارفه تعمل ايه ولا تعدي ازاي. ميا ما بتلاقيش حل غير انها تدخل من الباب اللي الناس بتعدي منه، والناس اول ما بيشوفوا الاسد تشارلي معاها بيتخضوا وبيطلعوا يجروا. وهنا اهل ميا بيعرفوا مكانها فين وبيروحوا لها علشان يرجعوها. لكن ميا والاسد هنا بيتحركوا وبيكونوا رايحين عند جسر نهر، لكن صاحب مزرعه الصيد في الوقت ده بيكون بيدور عليهم، لان بالنسبه له الاسد الابيض ده بيكون ثروه كبيره جدا. تشارلي بيبدا يصطاد حيوانات من المحميه، وميا بتكون فرحانه بيه جدا لانه بدا يتفاعل مع الطبيعه. في الليله دي ميا بتنام فوق الشجره، ولما بتصحى تاني يوم بتلاقي العربيه بتاع صاحب المزرعه جايه ناحيتهم، وميا بتقول للاسد تشارلي يمشي. لكن لما الاسد بيشوف صاحب المزرعه بيضرب ميا وبيوقعها على الارض علشان تقول له مكان الاسد، فجاه الاسد بيهجم على صاحب مزرعه الصيد واخد ميا ومشيوا. وبعد ما مشيت ميا وصلت لابوها ولقيت ان ابوها ضرب صاحب مزرعه الصيد وهدده انه ما يقربش من ميا تاني. بعدها ميا تعبت من المشي والاكل والميه اللي معاها خلصوا، لكن ميا اخيرا وصلت لجسر المحميه. واهل المحميه كانوا بيعاملوا تشارلي كويس، وكان ممنوع ان حد يعامله وحش. واخو ميا بيقول لهم ان ميا هتودي الاسد للمحميه، وفعلا راحوا لها هناك. ولما ميا كانت بتودع تشارلي لقيت ان ابوها وصل مع البوليس، والبوليس كان عايز يقتل الاسد تشارلي، لكن ميا قالت لابوها يوقف البوليس وما يخليهمش يقتلوا الاسد. وابوها فعلا راح بسرعه قدام الاسد عشان يخليه يقدر يعدي الجسر من غير ما حد يضرب عليه نار. وفعلا الاسد قدر يعدي للناحيه التانيه من غير ما حد يأذيه. ولما بيوصل المحميه كده بيكون الاسد تشارلي وصل للامان وممنوع حد يضرب عليه نار. وابو ميا بيعترف لها انها كانت صح وانه كان هو غلط لما كان بيبيع الاسود لمزرعه الصيد. وكل فتره كانت ميا وابوها بيروحوا المحميه عشان يزوروا الاسد تشارلي اللي كون اسره وبقى عايش في المحميه بامان. وبيخلص فيلمنا على كده. انا محمد عبد الله. لو عجبكم الفيلم ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناه عشان يوصل لكم كل جديد. سلام.